السلام عليكم اخوتي اخواتاتي. في هذا الفيديو غادي نكملوا الكونترول جيستيون. غادي ندخلوا للتي دي 4 اللي فيه داكشي ديال الفان و لو تير و لانديس دو بروفيتابيليتي و ديلي دو ريكوبيراسيون. المهم هادشي ديجا قريتوه في الجي اف في الاس 5. anyway نبداو التي دي. قالك هاد التي دي هادي غادي نلوحو في لاباج. المهم قالك عندك نعم سيدي هنايا واحد الانفستيسمون ديال مليون و 200 الف درهم. كيتكون من ان ماتيريال دو برودكسيون اللي شحال 850 الف درهم. لامورتيسمون 5 ans. وعندنا ماتيريال دو ترونسبور 150 الف درهم. لامورتيسمون هو 5 ans. عندنا البي اف ار اللي كيطلع قالك عندنا المونطون هنايا 100 الف درهم، وكيطلع فوق شاك اني كيطلع ب10%. مزيان. عطاونا لي زانفورماسيون الاخرين بحال الشيفر دافير. قالك الشيفر دافير عندنا هنايا هو 3 المليون درهم، وتا هو كيطلع كل عام ب10% باش يستقر في العام الاخر اللي هو العام الخامس. عندنا لا مارج سور الكو فاريابل اللي هي 20% من الشيفر دافير. عندنا شيفر لي شارج فيكس 200 الف درهم بالنسبه لي دو بروميير اني، يعني اني 1 و 2، و 300 الف درهم بالنسبه من العام الثالث للعام الخامس. عندنا لا فالور ريزيدويال دو ماتيريال دو برودكسيون غير ديال هنايا، غير ديال الماتيريال دو برودكسيون، ما عندناش ديال ماتيريال دو ترونسبور. الوغ عندنا ماتيريال دو برودكسيون اللي هي 5% دو لا فالور دوريجين. غادي نضربوها في 5% ونحيدو منها هاد لامبو هذا. المهم ما عليناش. قال لك كالكولي الكاش فلو سكسيسيف. نحسبوا الكاش فلو. مزيان. الوغ غنديرو هادشي في الطابلو. كما كتشوفوا هنايا باش نخرجوا الكاش فلو خصنا نخرجوا دابور الكاف كي كنديروا نخرجوه خصنا الكاف هو الريزولطا نيت زائد دوطاسيون او امورتيسمون. الريزولطا نيت كي كندير نخرجوها هي الريزولطا افون امبو موان لامبو. الريزولطا افون امبو عاوتاني كي كندير نخرجوها هي شيفر دافير ناقص الكو فاريابل ناقص شيفر الشارج فيكس ناقص دوطاسيون او امورتيسمون، مع العلم على ان شيفر دافير ناقص الكو فاريابل هو لا مارج سور الكو فاريابل، حيت هما هنايا في لي دوني عطاونا نيشان لا مارج سور الكو فاريابل. من غادي نجيو نحسبوا الريزولطا افون امبو ما غاديش نديرو شيفر دافير ناقص الكو فاريابل، غنديرو غير لا مارج سور الكو فاريابل ناقص شيفر الشارج فيكس ناقص دوطاسيون او امورتيسمون. ما عليناش. غنديرو الطابلو ديالنا. غنبداو بالشيفر دافير حيت خصنا نحسبوا ريزولطا افون امبو. الشيفر دافير اللي هو ديجا عطاونا 300 الف 3 المليون الف درهم، 3 المليون ديال الدرهم كيطلع كل عام ب 10%. الوغ غنديرو 3 المليون كل عام كيطلع ب 10%، غنضربوها في 10% ونزيدوها عليها. سهله. مارج سور الكو فاريابل قالك 20% من الشيفر دافير، غنضربوه في 20% في 20% وتعطينا المارج سور الكو فاريابل. شارج فيكس قالك بالنسبه لاني 1 و 2 عندك 200 الف، وبالنسبه لي زوطخ اني 300 الف درهم. دوطاسيون او امورتيسمون كي كنديرو نحسبوها وكناخدو الانفستيسمون ديالنا كنقسموه على لامورتيسمون اللي هو 5 سنين. بالنسبه للماتيريال دو برودكسيون عندك 58 الف درهم مقسوم على 5 سنين، وهذه 150 الف درهم مقسوم على 5 سنين غتعطينا 200 الف درهم. الوغ غنحطوها هنايا 200 الف درهم. غادي نخرجوا الريزولطا افون امبو. قلنا الريزولطا افون امبو غادي نقصوا هذه ناقص هذه ناقص هذه، ما ندخلوش شي فضا حيت ديجا منقوص من الكو فاريابل. الوغ من عطاتنا الريزولطا افون امبو غادي خصنا نخرجوا ريزولطا نيت اللي هي ريزولطا افون امبو ناقص لامبو. لامبو ديجا عطاونا في لي دوني حتى هو قال لك 35%. 35% غادي نضربوها في الريزولطا افون امبو، يعني 35% مضروبه في 200 الف اكسيتيرا، وغتعطينا لامبو غادي نقصوه من الريزولطا افون امبو باش يعطينا ريزولطا نيت كما كتشوفوا هنايا طلع ريزولطا نيت.
الوغ دابا خصنا نخرجوا الكاف. الكاف قلنا هو ريزولتا نت زائد دوتاسيون او امورتيسمون. غادي نديرو ريزولتا نت غنزيدو عليه دوتاسيون او امورتيسمون اللي ديجا حسبناها هنايا، غيعطينا الكاف. مزيان. دابا باش نخرجوا الكاش فلو. الكاش فلو ديجا هنا خصكم ديروا لاني زيرو، حيتاش عطاونا البي اف ار. ملي تشوفوا البي اف ار وهاد البوتير وهاد الفان وكذا خصك نديروا لاني زيرو. غادي نحسبوا الفارياسيون ديال البي اف ار. ها البي اف ار مزيان. البي اف ار هنايا قال لك على ان البي اف ار هو 100,000 درهم وكيطلع بوغ شاك اني ب 10%. الوغ غنديرو 100,000 درهم وكل عام كيطلع ب 10%. الفارياسيون البي اف ار غنديرو لاني 0 1 2 3 4 5. 100,000 ناقص 0 100,000، 110,000 ناقص 100,000 10,000 ديال لاني 3 ناقص لاني 2. حنا ماشيين لاني 5 غتكون فيها 0. مزيان. خرجنا فارياسيون بزوان دو فون دو اللي غادي نحتاجوه. الوغ عندنا هنايا لانفستيسمون من لانفستيسمون اللي هو مليون، اللي هو 850,000 درهم زائد 150,000 درهم اللي هو مليون. والبوزوان دو فون دو اللي درنا هنا حسبنا ديال لاني 0 1 2 3 هادو غادي نديرو لهم بالناقص وغنديروهم هنايا. وقلنا ديال لاني 5 ما عندناش اللي هو 0. غادي نديرو الريكوبيراسيون ديال البوزوان دو فون دو اللي غادي ناخدو ديال لاني 5، المونطون ديال لاني 5 وانا غادي نحطوه في لاني 5 هنايا. غادي نحطوه في لاني 5 ريكوبيراسيون ديال البي اف ار اللي هو 14,410. مزيان. وغندخلو حتى لا فالور ريزيدويال. لا فالور ريزيدويال قال لنا هنايا على انها 5% de la valeur d'origine. الوغ غادي نضربو 5% في هاد لا فالور دوريجين ديال الماتيريال دو برودكسيون. 5% غنضربو الماتيريال دو برودكسيون عندنا 850,000 غادي نضربوها في 5% تعطينا 42,500. هذا غادي نحيدو منه لامبو. الوغ غادي نضربوها في 35% كتساوي ناقص شحال خرجت لنا هادي 24,500 ياك 1,500. لا نسيت 580 ضربها في 5% ياك 42,500. 42,500 غادي نضربوها ناقص 42,500. 42,500 ناقص الاخرى غتخرجني بالموا. الوغ هي 27,625. ها هي 27,625 لا فالور ريزيدويال. الوغ غادي نديرو هادشي زائد هادشي، هادشي زائد هادشي زائد هادشي، غادي تعطينا الكاش فلو سكسيسيف. الوغ هو هذا. ندوزو لا دوزيام كيسيون. قال لك كالكولي الفان لو تير والانديس دو بروفيتابيليتي والديلي دو ريكوبيراسيون حتى هي. الوغ الفان كما كنعرفوه من الاس 5. قال لك الفان هو لا سوم ديال الكاش فلو سكسيسيف موان لانفستيسمون انيسيال. الوغ الكاش فلو غادي نضربو اكtualiser الكاش فلو اكtualiser بلوتو موان لانفستيسمون. الكاش فلو اكtualiser هو لا سوم ديال الكاش. غنحسبو هاد لي كاش فلو اللي خرجوا لنا هنايا غادي نضربوها في واحد زائد لو طو اللي عطاوه لنا هو هنايا 10% على بويسونس موان زين. بالنسبه للعام الاول موان زان، العام الثاني موان 2، العام الثالث الرابع اكسيتيرا. المهم خرجنا هو 383,387. الوغ هذا اش كيعني الفان؟ هذا الفان زعما كيعني هذا هو الربح اللي حققته الشركه. فمثلا هذا هو الانفستيسمون اللي عطات ودخلت هاد المونطون هذا. الوغ حنا كنديروا الفرق بيناتهم باش يعطينا شنو هو الربح اللي حققته. مزيان. دابا ندوزو لو تيغ. لو تيغ هو خصنا نخرجوا واحد لوطو اللي الا حسبناه في الكاش فلو اكtualiser يخرج لنا كيساوي لانفستيسمون انيسيال. الوغ هنا نديرو اكس واحد لوطو اللي غنقلبوا عليه اللي خصو يخرج لنا اون باراليل 1,100,000
الوغ غنجربو حنا واحد لوطوم عندنا نديرو مثلا 20% اللي خرجت لنا كبر من الانفستيسمون مليون وهذا. الوغ غنديرو واحد اخر اللي هو 25% باش يخرج لنا اقل اللي هو هذا. وغنديرو اللعيبه ديالنا باش نخرجو اكس خرجت لنا هي 21.63%. الوغ هذا هو الا خدمنا بهذا لوطو هذا غادي يخرج لنا الكاش لا سوم ديال الكاش فلو اكtualisé غادي يخرج لنا يساوي الانفستيسمون. ندوزو دابا حسبنا لو تيغ. ندوزو دابا لانديس دو بروفيتابيليتي. لانديس دو بروفيتابيليتي. لانديس دو بروفيتابيليتي نعم اسيدي. لانديس دو بروفيتابيليتي ديجا في الاس 5 الوغ هو لا سوم ديال الكاش فلو اكtualisé موان سور الانفستيسمون انيسيال. خرج لنا 1.34. الوغ من الا خرج لنا كبر من واحد كان كيعني على ان الانفستيسمون اي رونطابل. اش كيعني زعما هذا؟ كيعني على انه في كل درهم انفقناها اون فاس كندخلو درهم فاصله 34. ديلي دو ريكوبيراسيون. ندوزو ديلي دو ريكوبيراسيون. الوغ ديلي دو ريكوبيراسيون خصنا نعاودو نرسمو الطابلو ديالنا اللي غنديرو فيه الكاش فلو. غادي نخرجو الكاش فلو اكtualisé ونخرجو الكاش فلو اكtualisé كومولي. الوغ غادي نشوفو في الكاش فلو اكtualisé كومولي غادي نشوفو المونطون اللي بين مليون ومية الف اللي هو لانفستيسمون. الوغ شنا ان هاد المونطون هذا ديال لانفستيسمون جاي بين لاني 4 و لاني 5. الوغ خصنا نخرجو العام اللي بين هذا وهذا. الوغ غنديرو بحال اللي درنا قبيله باش نخرجو اكس. غتخرج لنا اكس هي 4.004. الوغ ديلي دو ريكوبيراسيون هي 4 سنين فاصله و 0.004 ديال الاعوام. فهمتوا؟ ها انت عندنا 4 سنين فاصله 00 مثلا 4 سنين و 0.004 ديال عام. الوغ باش نشوفوا شحال فيها من شهر ولا من نهار غادي نضربوها بعدا اولا في 30 اللي 30 شهر زعما غادي تعطينا 0.12. هذه زعما كيعني 0.12 شهر. غادي نضربوها في 30. غادي نضربوها دابا الشهر فيه لا يا ربي 12 0.004 غادي نضربوها في 12 شهر خرجت 0.048. الوغ 0.048 شهر غادي نضربوها في 30 باش نشوفو شحال من نهار. الوغ عندنا نهار ان جور فيرغول 44. الوغ حنا غادي نديرو غير ان جور. الوغ ديلي دو ريكوبيراسيون ديالنا هي 4 سنين و ان جور.